رونق وجمالية في الألوان ومهارة عالية في الصنع هي صفات الزليج الفاسي. في كل بيت وفي كل ركن وزاوية من الأزقة القديمة لفاس مشاهد الزليج الذي يصنع فخامة المعمار القديم للمدينة. هذا الفسيفساء المغربي العريق بمدينة فاس يحظى بعناية ملكية خاصة. هذا القطاع حظى بواحد العناية ملكية متميزة من خلال إحداث أكبر بنية تحتية وطنيا، هو الحي ديال صناعة التقليد بن جليق اللي ضم شتات هذه الزليجية اللي في سنة 1995 ما كانش العدد ديالهم كيتجاوز 78، الآن 249، وبالتالي ضمن العيش ما يفوق 7000 ديال الصناع التقليديين، سواء كانوا فخارة أو نقاشة أو خلاصة أو فراشة. الزليج الفاسي لا زال يصنع يدويا وبدقة عالية من طرف المعلمين، وقد سجل مع بداية هذه السنة نموا على مستوى التصدير تجاوز 45%، وهو اليوم في أوج ازدهاره. وقع إقبال منقطع النظير الحمد لله، وتزادت الصادرات وتزادت أشياء اللي ما كناش نحلموا بها، لأنه الناس بداو تيجيو تيقول لك هذا الزليج وتيشوفوا كيفاش كيتصنع كما الضخم حتى كيولي فسيفساء، تيتعجبوا من هذا الشيء، انه اللي جاء ان هذا الشيء وقع عليه اقبال كثير، وانه الحمد لله كاينه شركات اليوم تخدم معنا من على برا. وحفاظا على هذا التراث العريق وحمايته من السطو والتقليد اتخذت عدة تدابير، على رأسها اعتماد علامة جماعية لفن التصدير المغربي مسجلة وطنيا ودوليا. كاين واحد الاشعاع بالنسبه للزليج، واللي الوزاره لعبت واحد الدور اساسي وعطات واحد لابيل اللي هي الشاره، وهاد الشاره تتمتاز بواحد المسائل اللي هي مهمه، اللي هي المواد الاوليه واللي هي اليد العامله. اليد العاملة بقطاع الزليج تعززت ببروز جيل جديد من الصناع التقليديين الذين أبانوا عن براعة في تقنيات الإنتاج والتصميم، واستطاعوا أن يصلوا بالقطاع إلى العالمية. جميل جدا. الزليج تاريخ في حد ذاته ومثير للإعجاب. الأمر رائع، والعمل متقن للغاية وحرفي، وإنجاز قطعة واحدة يتطلب الكثير من العمل. وتعتبر الولايات المتحدة الأمريكية وفرنسا وإسبانيا إلى جانب بلجيكا وألمانيا وأستراليا أهم الدول المستوردة للزليج، بالإضافة إلى الأقطار العربية. يهديك الله لا تعذب قلبي قصيتنا كفا، أنت الموصوف بالمحاسن وأنا المال صعب الغرام، وعينتني لازم السقام، وما بريت من جمار في قلبي محال تنطفى، انبات سهرة الليالي ودموعي حيفا سجن، نبكي والنوحة فرصة على محبوب خاطري منجر عليا والعفا، امتى يا ملكي نشاهد خدك يا ضوي على الرصام، ما بين المحافل الريان ونقول بريت من علالي ونسيت محايم الجفا. بهواك ملكي فنيت لا حالة كيف حالتي، راضي بهواك ما شكيت صبر الضرار عينتي،